دونك نحاولوا نبداو بالنسبه للبروميير كا ديالنا. دونك اول حاجه غنشوفوها هي شناهي، هي بالنسبه لاش الموليكيل دو تيب A2. دونك هذه اول حاله غتشوفوها بالنسبه للكور ديالكم، موليكيل دو تيب A2، يعني جوج ديال لي زاتوم بحال بحال. دونك وهاد الحاله الشرط ديالها كتقسم لجوج. دونك كاينه الحاله الاولى والحاله الثانيه. الحاله الاولى نومبر دو بروتون ديال لي زاتوم كتكون انفيريور دو 7، يعني هاد الحاله هادي كتكون غير بالنسبه هاد لي زاتوم اللي غنكتبهم لكم هنايا صافي. دونك شنو هما؟ دونك بالنسبه للموليكيل ديال الهيدروجين اللي هو H2، والموليكيل ديال الهيليوم اللي هو HE2، وبالنسبة الليثيوم اللي هو Le2، وبالنسبة الموليكيل ديال البيريليوم اللي هو Be2، وبالنسبة حتى البور 2 والكربون 2 وحتى الازوت 2. دونك هادو هما لي موليكيل اللي غتشوفوهم في هاد البروميير كا هاد. دونك راني حاولت نكتبهم لكم كاملين هنا. دونك باغ اكزومبل ناخدو هاد الموليكيل ديال C2. دونك غنخدمو بالنسبه لوحده، وبنفس الكونسيبت غتخدمو بالنسبه لاي موليكيل في هادو. دونك باغ اكزومبل ناخدو الموليكيل ديال الكربون. دونك كلنا كنعرفو لاطوم ديال الكربون هي سي. دونك غنزيدو عليها واحد لاطوم ديال الكربون غتعطينا واحد الموليكيل اللي هو C2. وهاد الكربون سبق لينا شرنا بلي الكونفيغوراسيون الكترونيك عنده 6 في نومبر دو بروتون. دونك كونفيغوراسيون الكترونيك NS2 2S2 2P2. دونك اون فونكسيون ديالاش الا درناها اون فونكسيون دو غاز غا غتعطينا الهيليوم اللي هي شناهو لاكوش انترن، ونمشيو نديرو لاكوش اكسترن اللي هي 2S2 2P2، وهي اللي كنمثلوها في لي زوربيتال ديالنا. دونك الا درنا لي زوربيتال ديالنا اس و بي بالنسبه للاطوم ديال الكربون، دونك نعمروهم غنبداو. دونك غيكونوا هما 4 ديال لي زيليكترون. دونك نعمرو شناهو لوربيتال اس، دونك جوج، وغيبقاو لنا جوج كنعوضو بوحده بوحده. دونك هنا وحده هنا وحده هنا. دونك بهذا غنكونوا درنا لي زوربيتال شناهو اتوميك اس و بي، عوضناهم كاملين. دابا من بعد ما جبدنا الكونفيغوراسيون نقدروا شناهو نمثلو هاد لي ريكوفروم. من بعد ما كتكون جابد لا كونفيغوراسيون ديال لاطوم ديالك ديال الكربون، كيقول لك اسيدي كونستروير لو دياغرام انرجيتيك ديال واحد الموليكيل كيعطيوها لك هما، اللي تقدر تكون من هادو ولا تقدر اي موليكيل كيف ما كانت. دونك كيقول لك كونستروير لو دياغرام انرجيتيك ديالها. دونك في هاد الحاله غنكون حنا خدامين بالنسبه لاش من الموليكيل C2. دونك نحاولوا دابا شناهو نمثلو. دونك هاد لاكس ديال الانرجي كيكون بالنسبه للاطوم الاولى عندنا اللي هي الكربون، وهاد لاكس الثاني كيكون بالنسبه لاطوم الثانيه اللي هي نفسها الكربون، حيت الموليكيل دو تيب A2 يعني لي زاتوم مشابهين. دونك بالنسبه لهاد الريجيون اللي كتكون الوسط كتكون بالنسبه الاوربيتال موليكيلير، يعني كنمثلو فيها غير لي زوربيتال موليكيلير. بالنسبه للريجيون اللي على اليمين كتكون بالنسبه لي زوربيتال اتوميك، وبالنسبه للريجيون اللي على اليسار كتكون بالنسبه لي زوربيتال حتى هي اتوميك. دونك كنبداو نعمرو الدياغرام ديالنا باش بلي زوربيتال اتوميك اللي كنعرفو اللي هما هادو اس و بي، وقلنا بي كنديفلوبيوها ل بي اكس و بي زد و بي ايغريك و بي زد. دونك هادشي اللي غنديرو هنايا. دونك المستوى الطاقه ديال لوربيتال اتوميك اس كيكون صغير بارابور ا بي. دونك داكشي علاش كنمثلوه لتحت ديال الدياغرام. دونك وهنا 2 اس. مني كنمشيو نمثلو بي كيكون شناهو عنده مستوى طاقي كبير، دونك كنمثلوه على هاد الشكل هذا فوق منه. وبما اننا خدامين في واحد لي زاتوم اللي مشابهين، دونك مني غنبغيو نمشيو شناهو لوربيتال اتوميك اللي كاين في الريجيون اللي على اليسار، خاصنا نحافظو على الميم نيفو شناهو فاش في الانرجي، يعني ما يكونش بيناتهم واحد الفرق، يعني غيكونوا في نفس السطر. دونك هنايا نمثلو شناهو بالنسبه للريكوفرومون اس ياك.
دونك هنايا 2 اس وهنايا غيكونوا ما كاينش بيناتهم واحد الفرق ديال الانرجي. احنا نشوفوا الحالات ديالاش ملي كيكون عندنا واحد الفرق ديال الانرجي. دونك هنايا بي اكس وهنايا بي اي وهنايا بي زد. مزيان. دابا ندوزو بالنسبه لي زوربيتال موليكولير. دونك لي زوربيتال موليكولير ملي كنمجيو نمثلوهم كنبداو باش باول اوربيتال اللي هو ديال غوكوفرومون اكسيال اللي هو سيغما اس، اللي عنده شنو هو اقل مستوى طاقي. دونك عنده انرجي قليله، داكشي علاش كنديروه هو الاول. كن نمثلو شنو هو الثاني اللي هو الغوكوفرومون اس ايطوال. وفيما قلنا فيما كنسمعوا ايطوال كيكون عنده واحد مستوى طاقي كشر مناش من اللي ما فيش ايطوال. دابا ندوزو لاش لي ريكوفرومون ليونت و اونتي ليونت ديال بي اكس و بي اي. دونك ملي غنمثلوهم على هاد الشكل هذا غنمشيو نمثلو شنو هو لي زونتي ديالهم اللي كيكون عندهم مستوى طاقي كشر منه. دونك هو بي اكس ايطوال وهنايا بي شنو هو، هنايا بي اكس ايطوال وهنا بي اي ايطوال. دونك بقى لينا سيغما زد و سيغما زد ايطوال. بالنسبه لسيغما زد في هذه الحاله بالضبط كتمثل هنايا فوق من بي اكس و بي اي. وبالنسبه لسيغما زد ايطوال كتمثل فوق من بي اكس ايطوال و بي اي ايطوال. وهو كنعاود نذكر اننا خدامين في الحاله ديال زد انفيريور دو 7. دونك هنا سيغما زد ايطوال وهنا سيغما زد على هذا الشكل هذا. دونك دابا اش كيبقى ليا نعمر الدياغرام. دونك مني غنجي نبدا نعمر في الكربون شحال لقينا عندهم ديال لي زيليكترون في لاكوش اكسترن، لقينا 4. دونك غنبداو نعمرو. دونك نعمرو اس كامله، دونك 2 هنايا. مني كنبداو نعمرو بي اكس و بي اي و بي زد كنبداو نعوضو بوحده بوحده. دونك كنعوضو الاول والثاني، ولا كان عندنا مازال لي زيليكترون كنكملو. دونك في هذه الحاله غنحبسو حيت عندنا غير 4. دونك كندوزو بالنسبه لاش لوربيتال اتوميك ديال الكربون حتى هو، وبنفس الطريقه حتى هو فيه 4 نعوضوه على هذا الشكل هذا. دونك مني كنساليو التعويض ديال لي ريجيون اللي على اليمين واللي على اليسار كندخلو لاش لوربيتال موليكولير. وقلنا لوربيتال موليكولير هو الجمع ديال لي زوربيتال اتوميك، يعني هذاك الشيء اللي كاين دوك لي زيليكترون اللي كاينين في لوربيتال اتوميك الاول كنجمعوه مع الثاني وكنعمرو الوسط ديالاش ديال لي زوربيتال موليكولير سي 2. دونك شحال عندنا 4 هنايا، 4 ديال لي زيليكترون، عندنا 4 ديال لي زيليكترون هنايا. دونك الا جمعناهم هما 8 وكنعمروهم فاش في زوربيتال موليكولير. كنبداو من التحت. دونك كنبداو نعمرو. دونك هنايا 2 كنطلعو سيغما اس ايطوال هي ريكوفرومون اكسيال ايطوال. دونك كنعمروهم من بعد مني كنوصلوا لبي اكس. ديما في بي اكس كنبداو نعمرو بايطاب، يعني كنعمرو اكس هي الاولى، كندوزو لايكغيك هي كنعطيها 1، عاد كنرجعو لاكس كنعطيها الثاني. ياك شحال عندنا 8. دونك ونزيدو نعطيو لايكغيك شنو هو الاخر ديالو. دونك هنا راه ايكغيك. دونك وبهذا غتكون شنو هو عوضتي الدياغرام ديالك و خرجتي شنو هو خرجتي السؤال اللي كيقول لك كونستروير لو دياغرام انرجيتيك ديال الموليكيل سي 2. ونفس الكونسيبت بالنسبه هاد لي موليكيل كاملين متفقين. هذه غتكون هي البروميير كا. وغير واحد الغومارك بغيت نشير ليها بالنسبه لهاد البروميير كا، راه كتكون افيك انتراكسيون. الى سولوك متفقين. دونك ندوزو للدوزيام كا. دونك بالنسبه للدوزيام كا بطبيعه الحال غتكون بالنسبه لاش الموليكيل دو تيب حتى هي A2. غير هي هاد المره الله يرضي عليك رد معايا البال ان النومبر دو بروتون ديالها كيكون سوبيريور ديال 7. متفقين. كيفاش سوبيريور ديال 7؟ يعني كاع لي زاتوم اللي عندهم النومبر دو بروتون كبر من 7. دونك من الاكسجين، من الموليكيل ديال الاكسجين وراك غادي جميع لي زاتوم اللي عندهم نومبر دو بروتون شنو هو راه كبر من 7. دونك راه كاينين بزاف ما يمكنش لي نكتبهم لك كامل. دونك نتا يكفي انك تعرف اللي كاينين صغر من 7 تحفظهم
دونك راه غتكون اي واحد من غير هادوك اللي صغار من 7 راه غيكون بطبيعة الحال كبر من ناش عنده نومبر دو بروتون كبر من 7. وبما انني بديت لكم باول موليكيل اللي هو O2، دونك نخدموا هاد الحالة بالنسبة لهاد الموليكيل هذا. دونك بالنسبة للأكسجين أول حاجة شنو كنديرو، كنحاولو نجبدو لي كونفيغوراسيون. بالنسبة للكونفيغوراسيون ديالو غتكون هي NS2 2S2 عندو نومبر دو بروتون هو 8، 2S2 2P 4. دونك دابا نحاولو اون فونكسيون كونفيغوراسيون فونكسيون دو غاز غار، دونك اللي هي تكون ديال الهيليوم. او كونفيغورا او شنو هو لاكوش اكسترن تكون هي 2S2 2P 4. متفقين؟ دونك مني كنديرو هادي غتكون كونفيغوراسيون شنو هو لاكوش اكسترن، وهي اللي كنخدمو بها باش نمثلو لي زوربيتال ديالنا، اللي بطبيعة الحال لي زوربيتال غتكون هنا اس وهنا بي. دونك بطبيعة الحال توجور الأكسجين. دونك نبداو نعمرو، عندنا شنو هو 6 إلكترون في لاكوش اكسترن، دونك نعوضو اس هي الأولى كاملة، دونك هنا 2S 2P، من بعد ندوزو لبي، ومني كنبداو نعوضو بي كنبداو نعوضو بوحدة بوحدة. دونك عندنا 4 فاش في بي، دونك حتى كنكملو شنو هو اللي عندهم سهم طالع عاد كندوزو اللي عندهم سهم هابط. دونك على هاد الشكل هذا دابا نمشيو شنو هو نرسمو الدياغرام ديالنا. مني كنرسمو الدياغرام ديالنا بطبيعة الحال هاد لاكس هذا كيكون هو لاكس دينيرجي بالنسبة للاطوم الأولى اللي هي الأكسجين، وهنايا بما أن عندنا نفس الأطوم دونك هنايا لاكس تا هو غيكون بالنسبة للاطوم ديال الأكسجين. كون عطاونا واحد لاطوم أخرى مثلا أ بي، كنبداو توجور بهاد لاكس هذا هي ديال الانرجي ديال لاطوم أ، والاخر كيكون ديال بي. دونك غنشوفو هاد الحالات. دونك شوف معايا هنايا في هاد الريجيون اللي الوسط قلنا كنديرو لوربيتال موليكيلير ديالنا اللي ديال الموليكيل اللي هو او 2، وفي الريجيون اللي على اليمين وعلى اليسار كتكون بالنسبه ناش لي زاتوم ديالنا. دونك هنا اوربيتال اتوميك ديال او، وهنايا لوربيتال اتوميك ديال نفس لاطوم اللي هي الاكسجين. مزيان. من بعد اش كندير، كنمشي شنو هو بالنسبه كنبدا نعمر بالنسبه لاش لي زوربيتال اتوميك ديال الاكسجين اللي هو الاول اللي هو 2s، وعاد كنمشي نوضع بالنسبه لاش بالنسبه للغوكوفرومون بي اللي غيكون هو هنايا نديفلوبي وهو بي اكس بي اي بي زد. وبما اننا خدامين في نفس لاطوم دونك غيكون عندو نفس النيفو ديال الانرجي، يعني غيكونوا كاملين في شكل ديال الخط. دونك هنايا غيكون شنو هو بالنسبه للغوكوفرومون ديال بالنسبه للأوربيتال اتوميك ديال اس 2 اس غيكون بنفس شنو هو نفس النيفو انرجيتيك حيتاش نفس لي زاتوم. دونك هادشي هو اللي بغيتكم تشدو معايا وتضبطوه. دونك هنا غيكون عندنا بي اكس بي اي بي زد، وبقى لينا شنو هو نمثلو لي غوكوفرومون ديالنا. دونك هنايا لتحت قلنا كنبداو بسيغما اس، الفوق منه كيجي سيغما اس ايطوال ياك. من بعد شنو كندير، كنحاول شنو هو نمثل الاخرين، ومني كنبغي نمثل الاخرين غنبداو باش بي اللي هو بي اكس و بي ايغريك، ومن بعد كنمشيو لاش لي زونتي ديالهم. دونك بي ايغريك ايطوال و بي اكس هنايا ايطوال. من بعد كنمشيو لسيغما زد الحالة الثانية، هنا كيكون اختلاف سيغما زد كنمثلوها لتحت، يعني كيكونوا سيغما زد و سيغما زد ايطوال يكونوا متباعدين، يعني ما بيناتهمش واحد لي زانتيراكسيون. حاجه ملي كتكون متقاربه هي فين كيكون بيناتهم واحد لي زانتيراكسيون. دونك من هنايا كنستنتجوا بلي هاد الدياغرام اللي خدامين به هو واحد الدياغرام اللي كيكون سون انتراكسيون. هذا كغوما، مي المهم هو تشدوا معايا كيفاش كنمثلوا الدياغرام. دابا من بعد ما وضعنا الدياغرام على شكل بقى لينا غير نعمروه باش بلي زيليكترون. دابا لاكوش اكسترن شحال هازه من الالكترون، هازه 6 ديال لي زيليكترون. كنمشيو نبداو نعمرو بالنسبه لهاد الاوربيتال اس
نعطيوه جوج. من بعد كنمشيو لبي اكس واحد، كنبداو بالاسهم اللي عندهم اسهم طالعين، عاد كندوزو لاسهم نازلين. دونك عندنا 6، دونك مثلنا جوج 3 4 5، ونرجعو لاكس وندورو السادس ديالنا. بنفس الطريقة بالنسبة لاش الغيجيون اللي على اليمين، واحد جوج دونك 4 5، وعاد نمشيو لبي اكس نعطيوه 6. دونك الله يرضي عليك ما تعوضش جوج هنايا عاد تمشي. دونك ديما بي اكس بي ايكغيك بي زد، اسهم طالعين عاد كدوز الاسهم اللي نازلين. دونك هنايا ندوزو دابا لاش لي زوربيتال موليكيلير. وقلنا في لي زوربيتال موليكيلير كنجمعو جميع لي زيليكترون اللي عندنا فاش في لي زوربيتال اتوميك، يعني عندنا هنا 6 وهنا 6، دونك هي 12. دونك نبداو نعوضو في لي زوربيتال موليكيلير. دونك 12، دونك نعوضو هنايا جوج في الريكوفرومون اكسيال، وعاد نطلعو جوج عاوتاني هنايا، وجوج في الريكوفرومون شنو هو ديال زد، ياك هي 6. ومني كنوصلو لبي اكس و بي ايكغيك كنعطيو كل وحدة لراسها. بي اكس دونك سهم طالع، كنمشيو لبي ايكغيك تا هو كنعطيو سهم طالع، عاد كنرجعو لبي اكس نعطيوه سهم نازل، عاد كنمشيو لشنو هو البي ايكغيك ونعطيوه سهم نازل. دابا شحال عمرنا؟ واحد جوج تلاتة ربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود 10، بقاولنا جوج. نمشيو عاوتاني لبي اكس ايطوال نعطيوه سهم طالع، ندوزو لبي ايكغيك نعطيوه سهم طالع، وبهذا غنكونو شناهو درنا 6 ديال لي زيليكترون. وبهذا غتكون جاوبتي على السؤال اللي كيقول لك كونستخويغ لو دياغرام انرجيتيك ديال واحد الموليكيل اللي غيعطيوك. بالنسبه لاي موليكيل اللي فيه 7 راه غيكون هذا هو الدياغرام، كيبقى غير الاختلاف شنو هو فاش في هاد لي زيليكترون. دونك يقدروا يعطيوك مثلا شي اتوم اخرى، دونك راه شي موليكيل اخرى راه غيكون عندهم مثلا اكثر من هاد العدد ديال لي زيليكترون. دونك ولكن راه الدياغرام راه كيبقى ثابت. دونك دابا غنحاول نعطي واحد الغومارك.